لهم دار السلام عند ربهم، رزقنا الله وإياكم دار السلام بغير حساب ولا سابقة عذاب. معلوم وواضح من الآية دار السلام هي الجنة بدليل عند ربهم، لكن في دين الشيعة دار السلام هي النجف في العراق. لهذا تشوف الآية لهم دار السلام. دار السلام من هي؟ قال هذا الأرض مالت أمير المؤمنين نجف الأشرف هي دار السلام. أجل هو شلونه؟ إذا الأرض مالته هي دار السلام، أجل هو شلونه؟ إذا الأرض اللي يدفن فيها أهل الولاية تسمى السلام، دار السلام، أجل صاحبها شو يصير؟ أعظم من السلام. للأسف كل استدلالات الشيعة من القرآن الكريم على عقائدهم نفس المنوال. تكلموا عن إمامة علي رضي الله عنه يذهب إلى إمامة إبراهيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات إلى قوله إني جاعلك للناس إمام. تكلموا عن عدم موالاة، الله يقول عن عدم موالاة لا تتولوا اليهود لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، إلى أن يقول إنما وليكم الله ورسوله والذين أمنوا، أي أولياؤكم الله ورسوله والذين أمنوا. يقولون لا، هذه في علي بن أبي طالب. لهم دار السلام عند ربهم، الجنة جعلوها هي الأرض النجف التي في العراق التي بها لطم وتطبير وشرك ودعاء لغير الله تبارك وتعالى، عمائم مزيفة.